حضرنا غراضنا وطلعنا لبحيرة الرزازة، والاجواء بيها كلش حلوة ويا الشباب، شباب كربلاء المرتبين. كسرنا الحطب ورتبنا الامور وعلى حسب الاصول. وهنا جايبين سمكات، اويلي على السمكات تلبط. وهنا اهم شيء بدمها تطلع طيبة. وهنا تعبنا كلش، يلا شغلنا الحطب، كلش تعبنا لان الجو كان هوا وهاي. وهنا فرحانين لان شغلناها النار، اويلي. وهاي حركة مال هذا مدري شو اسمه، تركي مدري ياباني. وحطيناهين على الفحم ترتيبات، حطبناهين اويلي. وهنا حمزاوي قاعد يغسل الخيار والترتيبات والضيافه الزينة يابا من اهل كربلاء، ما قصرتوا حبايب قلبي، حتى بصل جايبين. وهنا بلشن السمكات يستوين واحنا منتظريهن يا ابويا. وشون طيبات السمكات، باع باع الحركات يابا. وحط السمكات وانت تحط لنا لايك. شوف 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 السمكة شلون مقسبه، اويلي اويلي. وساهمكم العافية، طلعوا تونسوا وافتروا شكوا بهالدنيا. هاك هاي ويا الشباب القعدة الحلوة، اويلي يا الله.